السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أحبائنا في قناتكم مبنيني. اليوم نديرو عملية تركيب un dressing المقاييس تاعو 2 متر في الزاوية هذه برويبة بالجزائر العاصمة. Dressing 2 mètres pour une chambre d'enfant ولا chambre adulte، حاجة شابة. Groupe مبنيني حيوية ونشاط، هذو نبداو عملية التركيب. أنا فيكم إن شاء الله مع تقدم الأعمال لل dressing تاعنا 2 متر في هذه الزاوية. درنا التركيب تاع les 3 compartiments dressing تاعنا 2 متر. يمين ال dressing compartiment de 80، وسط dressing compartiment de 60، واقصى اليسار un autre compartiment de 60 سنتيم، يعطينا المقاييس تاع 2 متر. نبداو الان المرحلة المهمة اللي هي التقسيم الداخلي تاع ال dressing، les étagères، les tiroirs et les penderies. احبائنا في القناة، الزبون تاعنا اختار التقسيم التالي: le caisson 80 سنتيم على الجهة اليمنى. زبوننا الكريم دار étagère avec une penderie، étagère اخرى في الوسط، ودرج داخلي في الوسط compartiment de 80. وسط dressing جهة 60 سنتيم 5 les étagères، واقصى اليسار جهة 60 سنتيم étagère penderie، والاسفل étagère et deux tiroirs encastrés. تقسيم داخلي مميز فيه 9 les étagères، deux penderies et 3 tiroirs encastrés. نبداو المرحلة النهائية اللي هي تركيب الابواب المنزلقه. الحمد لله الانتهاء من عملية تركيب dressing 2 متر برويبة، dressing بالأبواب البيضاء. ونذكركم تقدروا ديروا ابواب بالوان اخرى وديروا ابواب فيهم زجاج. ال dressing كما راكم تشوفوا فيه ب les portes coulissantes، بالتقسيم الداخلي، بالنقل والتركيب، ابتداء من 7 ملايين و100 واصل عندكم حتى للدار. احبائنا فضلا منكم ليس امرا اشتركونا بالقناة. رقم الهاتف تاعنا 06 62 29 96 58، numéro فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو. دائما مبني في خدمة زبائننا الكرام، دائما les vidéos الصدق والمصداقيه عند زبائننا الكرام. معنا ان شاء الله فيديو اخر. احتراماتنا والسلام عليكم ورحمة الله. مساك.